محمد عزات بحر، بكالوريوس هندسة صناعية، ماجستير إدارة مشاريع هندسية. المشروع اللي أنا بشتغل عليه محتضن من برنامج ميرج بإشراف حاضنة يوكاس. قبل عدة سنوات حدث خلل في المحطة التي نحن بها هنا، أدى إلى حدوث فيضان مما أدى إلى أضرار بالبيئة المحيطة والسكان. إجت الفكرة والتحدي إني أحل هذا الموضوع بحيث ما يتكرر مرة ثانية. البرنامج سميته Intelligent Maintenance System. الهدف منه بكل بساطة هو التنبؤ بالخلل قبل حدوثه ب6 ساعات، وهي الفترة المطلوبة والمحددة من قبل البلدية لإصلاح الخلل. آلية عمل المشروع بكل بساطة يتم جمع المعلومات من المضخة عن طريق حساسات، ثم يتم تحليل هذه البيانات وإرسالها إلى سيرفرات خارجية، حيث يتم عن طريق خوارزميات الذكاء الصناعي التنبؤ بالخلل، ثم إعطاء تنبيه للمشغلين هذه المضخة لتجنب هذا الخلل قبل حدوثه. سهلت لي الحاضنة وذللت لي كل العقبات، دعمتني، وفرت لي دعم مالي، ما شلتش هم الدعم المالي. وفروا لي مبرمجين كهرباء ومبرمجين ويب كفؤ. أنجحت المشروع وذللت لي كل العقبات في موضوع التواصل مع الجهات المختلفة لإنجاح هذا المشروع. في حال انتشار المشروع ونجاحه حيكون في له فائدتين: حماية السكان وحمايتهم من الأوبئة، حماية البيئة المحيطة بالمضخة بالحفاظ على المياه الجوفية ومنع الفيضانات. الفائدة الثانية تعود على المشغل، حيث تحميه من تلوث الضوضاء عند اقترابه من المضخات كل ساعة، أو كما تحميه أيضاً من المجهود. طموحي هو نقل المشروع وتوسيعه إلى محطات المياه الأخرى لتجنب حدوث نفس الخلل في هذه المحطة أو غيرها.
411 بياخذ البيانات من المضخة، فاحنا عن طريق السلك وصل بين الرازبري وبين المضخة للمعلومية يعني. لأنه البطارية فبدي نشغل. افتح. طلعش فيه بقى. لقيت هذا الكيبل الكهرباء. افتح الظرف. افتح الظرفة. تمام. إذا فتحنا العلبة الآن ببين معنا إنه هاي الكمبيوتر امسك لي إياه، وفي زر باور ولمبة بتبين إذا حالة الجهاز. الموديم هذا اللي بيبعث البيانات عن طريق النت، شريحة زي الجوال. هذا بيبعث. هاي الكمبيوتر اللوحة رازبيري باي اسمها، بتبعث البيانات، وهي لوحة الحماية. هاي المودم اللي بتواصل، هذه بتكون سخنة. هاي البطارية عشان لو قطعت، لو طفينا الجهاز